ايش اخبار ال shoes في يدك؟ انا الحين الناس وايد. شنو طلبت منك هاي الحرمة؟ انها تصورها؟ ليش؟ ما فضيحتنا، ما فضيحتنا وايد. الحرمة صورته؟ ايش قالت لك؟ You are very handsome؟ لا. ها، ايش قالت له؟ الحاب. وايد حلو. شو تتوقعون راح اغني لكم؟ وشو تقترحون اغني لكم؟ نبي نسهلل. وايد حلو. كل الناس اللي اشوفهم في موناكو شغالين اغنية وليه، راح نغنيها على المسرح. تقولوني انتم اختاروا الاغاني واتركوا الباقي علي. صدق صدق وحشتوني، اشوفكم. طبعا كل العالم واقفين يصورون السيارة ذي. سوري صاحب السيارة عاد ازعجناك.